السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بزاف الناس اللي كيقلبوا على الموضوع ديال لا بوليغامي اللي في برودكسيون اكريت، وارتأيت باش ندير واحد الموضوع جاهز فيه مواقف مؤيدة لفكرة تعدد الزوجات ومواقف معارضة. أول حاجة غادي نديروها إن شاء الله غادي نشوفوا التصميم باش غادي نخدموا في المقدمة بالنسبة للنص الحجاجي، وفي العرض وفي الخاتمة. بالنسبة للانترودكسيون اللي هو المقدمة، كنبداو دائما plusieurs gens dans notre société pensent que، يعني العديد من الناس في مجتمعنا يظنون أن، هنا كنطرحوا أي موضوع بغى يكون فاصلة alors que d'autres pensent le contraire، يعني بينما هناك الآخرون يظنون أو يعتقدون ضد هذه الفكرة. Donc, إذن quelle est l'idée la plus raisonnable parmi ces deux arguments؟ يعني شنو هي الفكرة اللي محقة أو عندها الحق في هذا الموضوع كما بغى يكون. ونمشيو لو ديفلوبمون هنا نقسموه لشطرين. الشطر الأول الناس اللي كتدافع على الفكرة، والشطر الثاني الناس اللي ضد هذه الفكرة. نبداو بالشطر الأول، عفوا نبداو بالشطر الأول. دون باغ لي جون كي بونس كو، يعني من جهة الناس الذين يعتقدون أن، وهنا كنبداو كنطرحوا الموضوع ديفوند لور اوبينيون باغ بليزيوغ زارغيمون، يعني يدافعون عن فكرتهم بالعديد من الحجج. دابور أولا هنا كنطرحوا الحجة الأولى، فاش كنساليو نقطة نبداو اون بليس يعني بالإضافة إلى، ونديرو argument 2 اللي هي الحجة الثانية نقطة enfin، وفي الأخير ونطرحو argument 3 اللي هي الحجة الثالثة. ننتقلوا للناس اللي كيعارضوا الفكرة. هنا هذا غير تصميم، وإن شاء الله غادي نشوفوا نطرحوا فيه الموضوع ديالنا باش يكون عندنا موضوع كامل. d'autre part، يعني من جهة أخرى، il y a d'autres personnes qui pensent le contraire، يعني هناك العديد من الأشخاص الذين يعتقدون ضد هذه الفكرة. pour eux، يعني بالنسبة لهم، هنا argument 1 يعني اللي الحجة اللي كتعارض فكرة موضوع ما. en plus de cela argument 2 يعني بالإضافة إلى هذا، أنا كندير الحجة الثانية عفوا. on peut aussi ajouter que، وكنديروا الحجة الثالثة. هذا هو بالنسبة للعرض. نمشيو للخاتمة. الخاتمة عبارة عن واحد الفكرة تقدر تطرحها امون نافي جو بونس كو، هنا تقدر تأيد هذيك الفكرة ديال الموضوع أو تقدر تعارضها، يعني هنا كتطرح الرأي ديالك. ننتقلوا دابا الموضوع ديالنا اللي هو لا بوليغامي، ونجمعوا أول حاجة دائما تلاميذ فاش كيجيو، يعني أي واحد فاش كيجي يدير اكسبريسيون اكريت كيبدا يكتب مباشرة، وإن فوا كيوصل واحد 3 الأفكار ولا 4 كيتوقف التفكير ديالو، يعني حيت ما مشاش أو ما تاخدش بزاف ديال الخطوات. أول حاجة دائما نديروها هي نجمعوا أفكار في الورقة ديال الوسخ، نديروا غير عوارض ونجمعوا فيها أفكار. هنا غادي نجمعوا إن شاء الله أفكار مؤيدة كي سون بور، يعني مؤيدة لفكرة تعدد الزوجات. وفي الشطر الثاني غادي نجمعوا الأفكار المعارضة. كفكرة، أول فكرة la polygamie est une nécessité notamment quand la première femme est gravement malade ou elle ne peut pas donner d'enfant. هنا الفكرة المؤيدة لتعدد الزوجات أن هنا la polygamie est une nécessité يعني هي ضرورة، خاصة حينما تكون المرأة الأولى يعني مريضة مرضا مزمنا ولا تستطيع إنجاب الأطفال. هذه فكرة. الفكرة الثانية c'est un droit accordé par la religion que personne ne peut contester، يعني هذا حق معطى من طرف الدين الإسلامي أو الدين بصفة عامة، ولا أحد يستطيع مجادلته. ونقدروا نزيدوا لي حديث لي فيرسي كورانيك، يعني الأحاديث والآيات القرآنية كي أوتوريز لي زوم أ بروندر بليزيور فام، هنا كتشجع هذه الأحاديث تحث الإنسان على اتخاذ العديد من الزوجات. ونقدروا نضيفوا لا بوليغامي امبيش كو لادولتير
ne se propage pas dans la société. يعني تعدد الزوجات يمنع انتشار الزنا في المجتمع. هادو أفكار مؤيدة لتعدد الزوجات ولا لا بوليغامي. ننتقلوا الأفكار التي تعارض هذه الظاهرة. مثلا l'homme est incapable d'assurer l'équité entre plusieurs femmes notamment sur le plan affectif. يعني الإنسان لا يستطيع أن يعدل بين الزوجات خاصة من الناحية العاطفية. يعني ربما الزوجة الأولى يعني تكون عاطفتها أو عاطفة الزوج أكبر من الزوجات الأخريات. فكرة أخرى la religion n'a autorisé la polygamie que dans certains cas très restreints. يعني الدين لم يصرح أو لم يمنح يعني حق تعدد الزوجات إلا في حالات مستعصية، مثلا مرض كرونيك أو مرض كرونيك عفوا يعني مرض مزمن دو ليبوس ديال الزوجة، ولا لا ستيريليتي هي فاش كيكون الزوجة عاقما أو عقيما. فكرة أخرى se marier à plusieurs femmes est une chose inacceptable dans une société qui aspire à la modernité et au développement. هنا يعني التوفر على أو الزواج بالكثير من يعني النساء غير مقبول في المجتمعات المتحضرة والمتطورة. هذا بالنسبة للأفكار. دابا ننتقلوا للموضوع ديالنا إن شاء الله. خدينا أفكار وعندنا التصميم، دابا نمشيو مباشرة نكتبوا. هنا غادي يجي لنا ساهل باش نعمروا الفراغ ديال داك التصميم اللي بدينا في الأول. Plusieurs gens dans notre société pensent que la polygamie est une nécessité pressante alors que d'autres pensent le contraire. احنا بدينا كنعمروا الفراغ ديال التصميم بدوك الافكار اللي جمعنا. Donc quelle est l'idée la plus raisonnable parmi ces deux arguments؟ ها هو بالنسبه للمقدمه اش غنديروا فيها. نمشيو للعرض. العرض منقسم الى قسمين كما شفنا من قبل. غادي نشوفوا الافكار المؤيده للبوليغامي. D'une part, les gens qui pensent que la polygamie est nécessaire pour notre société défendent leur opinion par plusieurs arguments. هاد الجملة شفناها. دابا غادي نعمروا الفراغ بدوك الأفكار اللي جمعنا. D'abord, c'est une nécessité, notamment quand la première femme est gravement malade ou elle ne peut pas donner d'enfant. Point. En plus, c'est un droit accordé par la religion que personne ne peut contester. Facile parce qu'il y a nombreux sont les hadiths et les versets coraniques qui autorisent les hommes à prendre plusieurs femmes. Nokta. Enfin, les partisans de cette idée prétextent également que la polygamie empêche que l'adultère ne se propage dans la société. يعني المؤيدون ديال هذه الفكرة إلى آخره. هنا شفنا هذه الأفكار وشفنا المعنى ديالهم. ننتقلوا دابا للشطر الثاني ديال العرض اللي هو الأفكار المعارضة لفكرة تعدد الزوجات، وهي على الشكل التالي. D'autre part, il y a d'autres personnes qui pensent le contraire. Point. Pour eux, l'homme est incapable d'assurer l'équité entre deux ou plusieurs femmes, notamment sur le plan affectif. هنا ما درتش واحد النقطة عفوا. نقطة. En plus de cela, la religion n'a autorisé la polygamie que dans certains cas très restreints. Deux points. Maladie chronique de l'épouse, stérilité, etc. On peut ajouter que se marier à plusieurs femmes est une chose inacceptable dans une société qui aspire à la modernité et au développement. هذا هو الشطر الثاني اللي كاين في العرض اللي هي الأفكار المعارضة. ونمشيو للخاتمة. نشوفوا الخاتمة قلنا هي عبارة عن واحد الموقف يقدر يكون مؤيد لأي ظاهرة ولا معارض. أنا كنديرو مثلا موقف مؤيد. à mon avis, je pense que la polygamie aide à éviter le nombre élevé des femmes qui souffrent au célibat. هنا في رأيي أعتقد أن تعدد الزوجات يساعد على القضاء على العدد الهائل ديال
النساء أو المرأة بصفة عامة كيسوفر أو سيليبال التي تعاني من العنوسة. تقدر مثلا تقول تعارض لابوليغامي وتقول أنها ما كاينش العدل بين الزوجات إلى آخره. هنا درنا غير واحد الموقف مؤيد، وغادي نمشيو إن شاء الله نشوفوا الموضوع ديالنا يعني فينالمون، يعني الفينال هنا. هو هذا الموضوع هو هذا كما كتشوفوا. درت اللون الاصفر اللي هو المقدمه. واحد الملاحظه، دائما خليو واحد الفراغ هنا في البدايه ديال اي موضوع. فاش تبغيو تكتبوا مثلا مقدمه، خليو واحد الفراغ ديال تقريبا 2 ديال المربعات، وكتبوا هنا حرف كبير ماجيسكيل، ودائما مور النقطه كيجي حرف ماجيسكيل. فاش تساليو المقدمه من الاحسن تكون عندها علامه استفهام كطرح السؤال باش تجاوب عليه في العرض. فاش كننتقلوا للعرض كنخليو واحد المساحه هنا كما كتشوفوا، كنخليو مساحه ديال مثلا تقريبا 2 ديال السطوره باش كيبان الفرق ما بين المقدمه والعرض. ودائما نعاود كنشوفوا كنخليو واحد الفراغ هنا بالنسبه للعرض، واحد الفراغ ديال 2 مربعات، وكنبداو بان ماجيسكيل. راه بزاف ديال الناس ما كيكتبوش الحروف ماجيسكيل، تقدروا تبحثوا عليهم طريقه باش نكتب ماجيسكيل، لان الجماليه ديال النص راه حتى هي فيها النقطه. وكنكتبوا المواقف المؤيده كما كتشوفوا درتها بلون اخضر. فوقاش ما كانت عندنا نقطه دائما كنبداو بحرف كبير ولا حرف اون ماجيسكول. كنتقلوا للشطر الثاني ديال العرض، كذلك كنخليو واحد الفراغ ديال 2 ديال المربعات وكنبداو بحرف ماجيسكول. وفاش كنساليو العرض ديالنا كنخليو واحد الفراغ هنا ما بينه وبين الخاتمه، وهنا كنخليو عاوتاني واحد 2 ديال المربعات وكنبداو بحرف كبير وكنديروا الخاتمه ديالنا عفوا. اذا هذا الشيء اللي كاين في هذا الموضوع ديال لابوليغامي. نتمنى ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم، ومازال جايين مواضيع وحدين اخرين ان شاء الله بحال الشعوذه ولا عاشوراء الى اخره. هما المواضيع الاكثريه اللي كتطرح في لا برودكسيون اكريت بالنسبه لصحاب السيزيام. كنشكركم على المتابعه ديالكم، ما تنساوش الدعم ديالنا، واللي زابوني الا بغيتو تابوناو في لاشين يوصلكم الجديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.